أمي قالت لي هي الأكلة كبار وصغار رح يعشقوها، وعلى الطالعة والنازلة رح يطلبوها، ولما تجربوها على طريقتي رح تدمنوها، وكل يوم والتاني رح تساووها. لما بدكم تحضروها بتجيبوا كيلو بطاطا وبتسلقوهم، وبس يستووا معاكم من المي بتصفوهم وبتبلشوا تمعسوهم وهن سخنين لينهرسوا على الآخر، وبعدها بتضيفوا عليهم معلقة ملح وربع معلقة فلفل وكاسة طحين بالتدريج بتضيفوهم، وبس يبردوا شوي بتضيفي عليهم حبة بيض وبتضلك بتعجنيهم. بتكون شوي بتلزق معاكي بس ما في مشكلة، على جنب يبردوا اتركيهم. وللحشوة حبة فلفل حمراء ومعلقة شطة ورشة اوريجانو مع جبنة موزاريلا مبروشة، وبتبلشي تشكلي فيهم. دهني ايديكي بشوية زيت مازولا وبتبلشي تشكليهم، وبتلكيهم بالطحين بعدين بالبيض وبعدين بالبانكو، واذا مو متوفر عندك بالخبز المطحون لكيهم، وفوتيهم على الفريزر نص ساعة، وبعدها بالزيت الحامي بتقليهم، وبالعافية على قلبك بتاكليهم. وإذا هالوصفة حبيتيها تأكدي عند نور غزال شفتيها.